الشق يهمنا هو الموسيقى الكلاسيكية الجزائرية التي نطلق عليها نحن هنا في المغرب الطرب الغرناطي، أفتح قوس، وبغض النظر عن النقاش الحاد القائم حول مدى صلاحية هذه التسمية من خطئها، وبكل إيجاز إن هذا الرصيد ينقسم إلى ثلاث مدارس. هذا الطرب الغرناطي احنا كنقولوه، وهي تسمية مثيرة للعديد من لنقاش حاد. قلت أن هذا الطرب هذا ينقسم إلى ثلاث مدارس، وعندما أقول المدرسة أعني بها تركيبة النوبة، تختلف من مدرسة إلى أخرى. النوبة في قسنطينة ماشي هي النوبة ديال الجزائر العاصمة، وماشي هي النوبة في تلمسان. الناحية ديال التركيبة ديالها أو الناحية ديال الإيقاع ديال كل جزء من أجزائها. على أن المتداول لدينا في المغرب كطرب غرناطي يبقى بدون منازع مستوحى بالأساس من المدرسة التمثالية والمدرسة العاصمية. غير وانتقلت لجمعية اخرى. اما الجمعية الاندلسيه كانت بحال قلتي c'est une école ديال تلمسان. من مشيت للجمعية الموصليه école d'Alger، donc كاين واحد الفرق، هو اختلاف بسيط. لكن مدارس كتختلف. مدارس كتختلف، voilà. donc نفس الاشعار، نفس الالحان، نفس، ولكن الجمعية الموصليه تما فين طولت الصراحه، وتما فين تعلمت وخديت الصنعة الجزائر العاصمه. donc هذيك هي.